السلام عليكم. الكثير من المرضى او العائلة ديالهم بالخصوص تيبقاو يسالونا ولا تيسالوا المساعدين ديالنا واش هذا المرض تيقتل. فتيتبين من نوع ديال هذا السؤال بان هذا عنده عامل نفسي. فلا جينا نجاوبوا على هذا السؤال، شنو يمكننا نقولوا؟ نقولوا بان داكشي كله نسبي، يعني جميع الامراض يمكن لها تداوى وجميع الامراض يمكن لها تكون قاتله، بما فيها مرض السكر، بما فيها كوفيد، بما فيها امراض اخرى يمكن لها تكون بسيطة ويمكن لها تؤدي كذلك حتى للوفاه. بما يخص مرض ديال السرطان، خاص المرضى يعرفوا بانه مرض بحال جميع الامراض، يعني فيه واحد النسبة ديال النجاح وفيها واحد النسبة ديال الفشل، وكل شيء نسبي، كل شيء متعلق بالمرحلة ديال المرض، وقتاش تشاف المريض، واش تشاف بكري ولا ما تشافش بكري، واش الخاصية ديالو مزيانه ولا الخاصية ديالو ماشي مزيانه، واش يتجاوب مع الدواء ولا ما تيتجاوبش مع الدواء. وهاد المعطيات كلها مهمة بزاف، وغير باش يعرفوا المرضى بان حنا عندنا هنا في المغرب جميع الوسائل باش نقاوموا هذا المرض، لا من الادوية ولا من الاليات ولا من الجراحة ولا من جميع الوسائل، باش تنوفروا لهم واحد العلاج اللي تيعطي واحد النسبة، اكبر نسبه الحمد لله ديال الشفاء. والله يشافي الجميع، ونتمنوا الشفاء لجميع المرضى ان شاء الله.